عرض بكره ولا عرض بكره؟ تعرفتوا منين ان في عرض؟ من على الفيديو. انا بعمل الفيديو ده عشان ما تجيش تسالني، بس انا هقول لكم العرض كده على السريع. كل حاجه في العرض هقولها لك. انسيال ب 10 جنيه وانسيالين ب 15. ايه؟ جرام الدلايه بجنيه والدلايه بجنيه. ازاي؟ حظاظتين بخمسه. بجد؟ حظاظه ب 2 جنيه. بتهزر. انسيال استرس ب 100 جنيه. انت دمرت السوق. حظاظه جلد ب 50. الشال ب 160. ب 100 وايه؟ 160 جنيه. يا لهوي. بص كده، كاب وساعه ب 100. ازاي؟ كاب وساعه ب 100. يلا بينا. شنطه وكاب ب 100 جنيه. انت معلم. الخاتم ب 10 جنيه. يلا بينا. ب 10 جنيه. يا نهار اسود. اي خاتم تاني هنا كده ب 25، ما عدا ده ب 30، ما عدا ده ب 30، ما عدا ده ب 40، واللوكس ب 45 45 45، واللي فوق ده 60 60 60 60 150. ايه؟ عملتها ازاي دي؟ الساعات 30 جنيه. الرف ده كله ب 40 جنيه. الرف ده كله ب 40 جنيه. اللي فوق دي ب 65 جنيه. الرف ده كله 95. الرف ده كله 95. الرف اللي فوق ده كله ب 90. الكبات الرف ده كله 60. 60 الرف كله. الرف كله 60. الرف كله 60. الرف ده ب 100 150 150 150 175. العرض لسه ما خلصش. المحل كله عليه عروض. كبات، ساعات، نظارات، سلاسل، خواتم. هتيجي ب 50 جنيه هتتجوز عند وزير الشياكه. العرض وربنا بتاع الغلابه. احلى مساعده. ممنوعين.